بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. هنقول دعاء السجود من هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أو من سنن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وإحنا ساجدين زي ما إحنا عارفين إحنا بنقول في السجود سبحان ربي الأعلى 3 مرات. بعد ما بنقولهم هنقول زي ما كان سيدنا النبي بيقول: سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لي، سبوح قدوس رب الملائكة والروح، اللهم لك سجدت وبك آمنت ولك أسلمت، سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره، تبارك الله أحسن الخالقين، سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة، اللهم اغفر لي ذنبي كله دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره، اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم آمين يا رب العالمين.